عليكم. دونك ان شاء الله نحاولوا نخدموا واحد ليكزامبل باش تفهموا بيان سور البوينتر. اوكي بيان. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه نديفيني لي بيبليوتيك. دونك انكلود باغ اكزومبل انا غنستعمل اي 3. اوكي بيان. using namespace std using namespace std point virgule et la fonction principale main int main les parenthèses et les accolades. Bien, il return 0. Donc bien sûr, sinon on a bien sûr fait le cours d'hier. On a bien sûr pointeur est un variable qui contient l'adresse d'une autre variable, tout simplement. يعني بكل بساطة أن البوينتر واحد الفاريابل وي، ولكن هاد الفاريابل ما فيش أي فالور، فيه واحد l'adresse ديال واحد الفاريابل آخر. بيان. وبيان سور قلنا كيفاش كنديكلاريو بيان سور البوينتر بواحد الإطوال قبل من لو نو ديال البوينتر، تو سامبلومون. باغ اكزومبل أنا عندي واحد الفاريابل انت اكس، أنا تو سامبلومون بغيت نبوينتي عليه واحد البوينتر اللي نسميه بي. بيان سور لاحظوا معايا ان اكس دو تيب انت، يعني البوينتر حتى هو غيكون لو ميم تيب ديال هاد الفاريابل، يعني انت. وبيان سور باش نبينو بانه بوينتر كندير ايطوال بي بوين فيرغيل. بيان. بالنسبه للانيسياليزاسيون كندير بي غوسوا كوا لادريس، هادي بيان سور فاش كندير بيان سور امبرسان كيقصد لك لادريس. اوكي لادريس دو اكس صاي بوين فيرغيل. دونك باغ اكزومبل انا غنافيشي بيان سور سي اوت. دونك لاحظوا معايا مزيان فاش كندير باغ اكزومبل اكس ايغال ودرت ديريكتومون اكس. اوكي بوين فيرغيل اند لاين باغ اكزومبل اند لاين. اوكي بيان. دونك سدد لانستركسيون وندير لها كوبيي. اوكي شوفوا معايا اللي درت باغ اكزومبل هنا ايطوال بي، شوف معايا شنو غيوقع، ولا درت هنا ديريكتومون بي. اوكي هنا بيان سور ايطوال بي، هنا بيان سور بي. بيان. دونك شوفوا معايا عافاكم شنو غادي يوقع. تو سامبلومون فاش كندير ايطوال بي بحال اللي كندير اكس ديريكتومون، يعني كيعطيني الفالور اللي كاين في هاد اكس. اوكي مي فاش كندير بي ديريكتومون كيعطيني لادريس ديال هاد اكس. وي و نو؟ بيان. دونك نحاولوا ندير ليكزيكوسيون باش تشوفوا معايا هادشي. بيان. لاحظوا معايا مزيان ان باغ اكزومبل اكس هنا بيان سور باسكو يعني غاديكلاريتوش ما درتش الانيسياليزاسيون، يعني باغ ديفو كيكون زيرو. وبيان سور لادريس في الميموار هي هادي 0x 6 ff e 04. بيان سور عطاوها ليا بالهيكزاديسيمال. اوكي لادريس عطاوها ليا بالهيكزاديسيمال. بيان باغ اكزومبل اكس انيسياليزي ب 10 باغ اكزومبل. اوكي بيان. دونك ليكزيكسيون. دونك لاحظوا معايا مزيان ان بيان سور اكس égale à 10 étoile P égale à aussi 10 et P égale à l'adresse de X tout simplement. لاحظتوا معايا ان لادريس بقات فيكس، داكشي اللي شفنا قبل بقى نفسه. اوكي يعني كنبقاو في نفس لادريس، مي لي الفالور اللي كيكون بيان سور في هاد الفاريابل تو سامبلومون نقدروا نبدلوه. اوكي بيان. يعني تو سامبلومون البوينتور واحد بيان سور واحد الفاريابل فيه لادريس ديال واحد الفاريابل اخر، وبيان سور نقدر نتحكم في الفالور ديال هذيك الفاريابل اللي مبوينتي عليها البوينتور. باغ اكزومبل شوف معايا هنا ايسي باغ اكزومبل غندير ايطوال بي غوسوا باغ اكزومبل 55 باغ اكزومبل. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان فاش غنجي نعاود نافيشي هاد تو سا شنو غادي يوقع. غادي بيان سور غادي تموديفا اكس و ايطوال بي او ميم طون. اوكي يعني تو سامبلومون كيولي يعني لاصق فيه داكشي اللي كنبدل هنا كيتبدل هنا. متفقين؟ بيان. دونك لاحظوا معايا 10 لادريس كتبقى نفسها، ولكن هنا 55 يعني كنبدل ايطوال بي كتبدل اكس. اوكي كنبدل اكس كيتبدل ايطوال بي تو سامبلومون. متفقين؟ بيان. اي بيان سور قلنا بيان سور تو سامبلومون هاد بي فيه لادريس ديال هاد اكس، يعني تو سامبلومون كيعطيك فين كاين بيان سور هاد اكس في الميموار. اوكي بيان. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هادشي. بيان. دونك دابا ننتقلوا بيان سور فاش كنبغي تو سامبلومون ديكلاري واحد طابلو، يعني باغ اكزومبل دونتي انت باغ اكزومبل طابلو دونتي، يعني كندير تي اونتر لي كروشي كنكتب بيان سور لا طاي. وي و نو؟ بيان. باغ اكزومبل 50 اولا 15 باغ اكزومبل. اوكي بيان. دونك يعني شنو كنقصد تو سامبلومون انني غنديكلاري في الميموار واحد 15 كاس. اوكي ولا 15 فاريابل اللي غيكونوا بيان سور مرتبين في الميموار، يعني متجاورين واحد حدا واحد. متفقين؟ بيان. باش تفهموا مزيان باغ اكزومبل فاش غندير بيان سور سي اوت، شوف معايا مزيان سي اوت وفاش غندير لادريس ديريكتومون غندير لادريس بلا ما نحتاج بيان سور لادريس دو تي 0 اند لاين بوين فيرغيل.
لا ميم مانيير بالنسبه لتي 1 اكسيتيرا. باغ اكزومبل ندير غير 5. اوكي ما كاينلاش ندير بزاف. بيان سور تي 1 اوكي سي تي 2 3 et تي 4. بيان دونك لاحظوا معايا فاش غنافيشي تو سامبلومون لي زادريس غيكونوا بيان سور الفرق ما بيناتهم هي 4 اوكتي باسكو قلنا بيان سور لا تاي ميموار ديال انت هي 4 اوكتي. اوكي دونك لاحظوا معايا ان الفرق غادي يكون هو 4 اوكتي. اوكي دونك لاحظوا معايا يعني 0 0 ici هنا 0 4 هنا 0 8 هنا 0 سي. بيان سور سي راه هي 12 تعرفنا عليها. وهنا بيان سور فاش غنزيد ل 12 4 تو سامبلومون تعطيك 10. اوكي باسكو بيان سور قلنا بيان سور فاش كنوصلوا ل 16 دونك اولا 15 باردون 16 هي 10. اوكي بيان دونك لو سامبلومون لاحظتوا معايا الفرق يعني 0 4 8 غتكون 12 16. اوكي بيان دونك بيان سور لاحظتوا معايا ان الطابلو تو سامبلومون نقدر ندير غير بوانتور. اوكي بوانتور ايسي كوم سا ونحيد هاد لي كروشي صي. دونك كيبقى بيان سور عباره عن واحد البوانتور اللي غيبوانتي لي على واحد الكاز و تو سامبلومون نقدر نعطي من بعد لا طاي. يعني تو سامبلومون غنحتاج غير لادريس ديال بروميير فاريابل في هذا الطابلو وبيان سور توت لي فاريابل اخرين انا غنعرف لادريس باسكو بيان سور غنفرق ما بيناتهم ب 4 اوكتي باسكو في هذه الحاله بيان سور عندي انت تيب انت بيان سور الطاي ميموار ديالو في الميموار هي 4 اوكتي. كنتمنى تكون الفكره وصلت. هذاك الشيء علاش بيان سور تو سامبلومون كاينه واحد الغولاسيون اونتر لي بوينتور و لي شين دو كاركتير. باغ اكزومبل يعني فاش كنبغي نديكلاري شين قلنا بيان سور كنستعملوا طابلو باغ اكزومبل كنديرو كوم سا شين. اوكي بيان وكنديرو بيان سور اونتر لي كروشي كنكتبوا الطاي ولكن انيسياليزيوها باغ اكزومبل بونجور تو المون. باغ اكزومبل بونجور تو لو مون. اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان بيان سور هنا استعملنا لي طابلو هنا بيان سور ما نكتبش لا طاي تو سامبلومون هذا راه عباره عن بوانتور. هاد البوانتور مبوانتي لي على بروميير كاس اللي فيه هاد الفالور اولا هاد الكاركتير بي بكل بساطه متفقين. يعني هاد الشين لي كروشي وواحد البوانتور اللي مبوانتي لي على بروميير كاس تو سامبلومون لاحظوا معايا درت باغ اكزومبل كوم سا سيوت. دونك سيوت ودرت باغ اكزومبل لادريس دو chaîne par exemple. اوكي دونك نورمالمون غيكون وقع شي ايرور دونك نحاول نشوف نتاكد. وي l'erreur il est où. وي ناقصتي بيان سور فاش كنقول بيان سور شار دو تيب شار انا درت انت. اوكي بيان حيت كنت متاكد غيكون شي ايرور. بيان دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. دونك ندير ليكزيكسيون ونشوفوا شنو غيوقع. لاحظتوا ما يعطيني واحد لادريس. دونك هاد لادريس تو سامبلومون راه ديال بي. اوكي ديال غروند بي ديال بي ماجيسكيل. اوكي ديال هاد الكاركتير في الميموار يعني فين تخزن متفقين. تري بيان ومن بعد بيان سور لا تاي هو اللي كيتحكم لي بيان سور في لونغور ديال هاد ديال الشين. اوكي بيان دونك شوف معايا مزيان كاين عندي واحد دوزيام ميثود تو سامبلومون دوزيام ميثود الي فاسيل. يعني عوض ما كندير هاد لي كروشي تو سامبلومون كندير هنا ايطوال صاي وكن انيسياليزي بيان سور شين. يعني تو سامبلومون الا درت ايطوال شين وصوا سا بونجور صاي دونك راه بيان سور راه ديكلاريت واحد الشين. بيان دونك نافيشي بيان سور شين سي اوت بيان سور شين. اوكي اند لاين شوف معايا واحد الحاجه غادي نوقعوا فيها دابا. شوف معايا مزيان بونجور تو الموند يعني تافيشات ديريكتومون متفقين. بحال اللي كنا خدام بيان سور في الشين باش كنديكلاري على شكل طابلو بحال اللي كنديكلاري على شكل بوينتور. اوكي بيان بالنسبه للموديفيكاسيون باغ اكزومبل غندير واحد دوزيام شين شار باغ اكزومبل نسميها سي باغ اكزومبل. اوكي وندير بيان سور ايطوال باسكو بيان سور واحد الشين وغنانيسياليزا بشين. اوكي اوكي بوين فيرغيل اي بيان سور غندير سي اوت هاد السي باغ اكزومبل نسميها شين 2. اوكي بيان دونك غندير بيان سور سي اوت ici نعاود بيان سور ندير لافيشاج. لاحظوا معايا شنو غادي يوقع.
لاحظتوا معايا بونجور تو الموند تو سامبلومون، يعني لينيسياليزاسيون كنديروها ديريكتومون، ولكن نفترضوا انني درت لي طابلو يشي كوم سا. اوكي، دونك نفترضوا انني اللي درت لي طابلو باغ اكزومبل ايسي غندير 30 باغ اكزومبل، وهنا باغ اكزومبل غندير كذلك على شكل طابلو. شوف معايا، شوف شنو غادي يوقع. 30 ودرت بيان سور سا غوسوا شين، شوف معايا شنو غادي يوقع. ايغور ما غيقبلهاش ليا البروغرام، متفقين؟ دونك هذاك الشيء علاش بيان سور لي بوينتور كيجيريو ليا لي شين دو كاركتير كونتريرمون لي طابلو. اوكي، يعني كو سامبلومون كنتعامل بيان سور مع لي شين دو كاركتير بواحد الطريقه سهله. اوكي بيان، يعني هذاك الشيء علاش بيان سور غنوليو نستعملوا لي بوينتور عوضا من نستعملوا لي طابلو. اوكي بيان سور بس فاش غنتعاملوا مع لي شين دو كاركتير. كنتمنى تكون الفكره وصلات. اوكي، وبيان سور اش غنفهموا في ليكزارسيس. اي بون كوراج.